خليني نسولك، واش عمرك مشيتي واحد النهار للفراش ديالك باش تنعس في واحد الوقيته اللي ناوي انك تنعس فيها، وبقيتي شديتي التليفون، بغيتي تشوف واحد l'information او شي حاجة غير 5 دقائق، من بعد بقيتي من فيديو لفيديو، من commentaire ل commentaire، من اخبار لاخبار، حتى لقيتي راسك وصلتي لساعة ديال المكانة ولقيتي راسك انك فات عليك الوقت، وصلتي نص ديال الليل وباقي ما نعستيش؟ فاللي خاصني نعرفو هنا هو ان المشكل ماشي غير انني ضيعت الوقت، المشكل هنا هو ان le fonctionnement ديال الدماغ ديالي تبدل. فهداك الضوء اللي تيكون خارج من التليفون تيعطي واحد الاشارة للدماغ ديالي على انه باقي النهار ومازال ما جاش الوقت باش انني غادي نعس، فما تدخلش في واحد الحالة ديال الراحه. وفي هذاك le moment بالضبط الدماغ ديالي كينقص الافراز ديال الميلاتونين. الميلاتونين هو واحد الهرمون اللي كيساعدني انني نعس بواحد الشكل طبيعي ونرتاح في النعاس ديالي. وحاجه مهمة خاصني نزيد نعرفها اكثر واكثر هي ان كل information، كل تصويره، كل فيديو كنتفرج فيه كيخلي الدماغ ديالي دائما داخل في واحد الحالة ديال le traitement des informations اللي كيديرها الدماغ ديالي فين ما كتوصلو شي اشارة او شي معلومه. وفي هذه الحالة ما تيقدرش هو يدخل للحالة ديال الراحه، تيبقى دائما في واحد le fonctionnement اللي هو ما تيحبسوش. والنتيجة ديال هذا الشيء كامل انني كنعس بصعوبه، la qualité ديال النعاس ديالي كتنقص، فاش كنفيق لا غد ليه كنفيق وانا ما مرتاحش. ومع الوقت قلة النوم كتاثر لي على التركيز ديالي، كتاثر لي على ال mood ديالي، كتاثر لي على l'énergie ديالي، وهذا الشيء كامل كياثر لي على la manière باش غنتعامل بها مع الناس و la manière باش غندير بها الانجازات ديالي النهار كامل. بمعنى ماشي دائما انني خاصني يكون عندي عايش الضغوطات او عندي ضغوطات باش نقدر نقول انني انا ما مرتاحش، فنقدر انني نكون ما مرتاحش غير بهذه العادة السلبية اللي انا كنمارسها على راسي كل نهار، واللي كتقدر تخليني دائما انني ندخل في واحد الحالة سلبية ونكون دائما واحد الاحساس عندي de démotivation et même de dépression. Donc essaye باش تعطي الدماغ ديالك واحد الفرصة باش انه يرتاح. Essaye باش انك تعطي لنفسك واحد الساعة ديال المكانة بلا تليفون قبل ما تنعس، ساعة ديال الهدوء، ساعة ديال الراحه، ساعة كتقول فيها الدماغ ديالك voilà je décide باش نرتاح. وهاد الساعة الصغيرة كتقدر تبدل لك la qualité ديال النهار ديالك كامل. وإلا كنتي vraiment كتعاني من هذا المشكل كتب لي في les commentaires.